اخر قطعه مجد راح يركبها شباب، اخر قطعه. شوف المتابعين عضلاتك، شوفهم، شوفوا شباب، اكو هيجي شباب، اكو هيجي. شوفوا شباب، ها مجودي جاي يشيل بالتراب. شوفوا شباب، مجود وين نايم؟ شوف شوف. هسه تغدينا وكملنا وجبنا جود ويانا وراح نرجع للمسبح. شو نسوي؟ نسبح. ها عمو، صدق؟ والله بارك لحالي. يلا، واحد، اثنين. تقدر. اقعد يا بابا. الراس تحت الارض. انت من هدومك. انت من هدومك. السلام عليكم شباب، كلكم تذكرون مسبح مجودي وشلون فرح بيه. طبعا مجودي من ذاك اليوم وهذا اليوم مجودي شاقلي شك، كل يوم عمو ترسلنا المسبح، خلينا نلعب بالمسبح. بس انا ما اترسى له شباب لان ماخذ البيت كله، يعني لا واحد يقدر يطب ولا واحد يقدر يطلع. فاليوم قررت انقله للمزرعه حتى اخلص من هاي المشكلة حتى يسبحون على راحتهم. وبس شباب، خليكم بالمقطع، المقطع رهيب، وخلوا لايك واشتراك لقناه الثانية هاي. وبس شباب، خليكم. وهنا وصلنا المزرعة شباب، وهنا راح ننصب المسبح. شوفوا شوفوا المكان شباب، فجبت هنا المسبح لان مكان واسع وخضار، فكلش راح ياخذ راحة المسبح، واحنا يا راح ناخذ راحتنا. وانتم شلونكم، شو اخباركم؟ فخليكم وين المقطع شباب، والمقطع كلش انا متاكد راح يكون حلو جميل. شلونكم، شو اخباركم؟ يلا شباب، مجودي كمان. بالبداية يا اخوان جبنا ترهلة تراب، راح نخليه جو المسبح حتى اللي يوقع ما يتاذى وهم يحمي المسبح لان هذا تراب ناعم. وراح نسوي تله من هذا التراب حتى يركضون ويقفزون من عنده للمسبح، فهاي الفكرة من هذا التراب. شوفوا شباب، هاي مجودي جاي يشيل بالتراب. هاي شباب، شوفوا مجودي سوى، هاي كل الرمل وزعه. انا مجود العضلة. قول يا الله، قول يا الله. الله. يو كفو. ها اقوم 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 اقوم. شوف شوف شباب، ترى جيبه. يلا، اوه كفو، طلع العضلات شباب. شوف شلون راح يشيل، شوف طلعت القوة شباب، طلعت القوه. يلا يلا، ايه كفو، يلا. الطبيعة الطبيعة. جاكي شان. كفو كفو. يلا ما حد. عليكم، هاي حركات عشان هسه تشوفون. يلا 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 يلا، كفو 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 كفو. حشرة شباب، حشرة. هلو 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 هلو، مجود عضلة، هلو هلو. صدق شوف المتابعين عضلاتك، شوفهم، شوفوا شباب، اكو هيجي شباب، اكو هيجي. اكثر وزن شايله ايش قد؟ اكثر وزن. ايه هسه شباب راح نركب الحوض هنا، هنا نركبه شباب. سوينا هاي، شوفوا هاي شلون سويناها، رتبناها حتى شنو يصير الحوض فوقه حتى ما ينزرف ويصير بيه شيء. دور كله شباب هنا، شوفوا يطفرون على هاي التلة هيك شوف. روح خالتك علمنا على السباحة. ابشر ابشر عمو. شباب، مو عبالكم ما اعرف اسوي، شوفوا والله شيل المسبح، اشيل عينك شيل. ما تدري بي يا مجنون العضلة، اقوى واحد بالمنطقة. شوف عضلتي تدرون. شوف لازم هاي، شايف هاي؟ تعلموا من مجودي. شوف بس علمهم، علمهم هم. إيه. شايف هاي؟ ايه. لازم هاي اطببها هنا، وانا مو راح احطها. ايه. هاي راح لازم هاي لازم اطببها هنا. ايه هو إيش ما فهم؟ الشرح مالتك يحتاج الى شرح عمو. يلا. شو تاخذون هذا الدفرنيس. شباب شو يقولون، يقدر مجودي يقلع هذا الدفرنيس؟ يقدر يقلع، شو اسمه، شو اسمه؟ دفرنيس. ايه كفو كفو. وين عضلاتك عمو؟ تقول عنده عضلات وطرن. يلا وين الطرن مالتك؟ يلا كفو كفو، يا الله كفو كفو. يلا معاك مثل ما هيك تطيح اليوم. انا شو عليه غير البرغي غير الدفرنيس، انا شو عليه؟ يلا شباب، شوفوا مجودي ركب الحوض كله، ما بقى شيء شباب ويكمل. شوفوا شوفوا هسه خلصنا المرحلة الاولى وبكمل المرحلة الاولى، وبقت مرحلة ثانية لازم نركب هاي الاعمدة، نركبها هنا شباب، ما يراد لها شيء. شوفوا كبسة خلاص. يلا ركبها ركبها. لازم نحطها هنا، يلا ركبه. هاي صح صحيح. شوفوا يقول لك الشاطر ما وقع بغلطتين، هسه مجودي ما وقع بغلطتين. هذاك المقطع شباب غلطنا وما ركبناه بالبداية وشلع قلبنا، وهسه مجودي ما نسى السالفة شباب. شوفوا هنا. تعال استاذي ركب هذا، ركبه، يلا حرف عليك وركبه، يلا كفو. شباب شوفوا المرحلة الثانية تقريبا راح تكمل. شوفوا شوفوا شباب، شوفوا هسه شباب اخر قطعه، اخر قطعه مجود راح يركبها شباب، اخر قطعه بقت، اخر قطعه. يلا كفو عمو كفو، اخر قطعه هاي نركبها. يلا مجودي تقدر تقدر؟ وين محمد وين؟ ما ركبها عدل شباب، هيك وكبست. شوفوا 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 كمل، شوفوا الجمال شباب، شوفوا الجمال، شوفوا شوفوا. هسه اغلبكم يقول ليش ما تخليه هنا مو اجمل؟ صحيح شباب اجمل، لان شوفوا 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 الجمال هنا، شوفوا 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 هذول انتم، شوفوا شوفوا هذول انتم شباب، شوفوا. بس المشكلة هنا شباب اول شيء تكون شمس مباشرة، يعني دائما شمس على الحوض، بس هنا شباب لا، شوفوا هاي الشجر مسوي في. وثاني مشكلة شباب هذا كله زرع، فمن نخلي الحوض ما راح يلوحه شمس ويموت، حرام علينا شباب، فراح نخليه هنا. شوفوا هنا هذا كله زرع، شوفوا والله بس هنا جمال شباب. كمل الحوض، كملوا الشباب الابطال. اول شيء كمل استاذ مجود عضلة. بس هذا والله العظيم شاف ايش لقيتها بجيبي. شو لقيت؟ يلا ما ينشال شباب، ما ينشال، ما ينشال. ما تقدروا تشيلونه. يا ابوي. كفو كفو شباب. وهنا شباب راح اشغل الماي. شباب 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 شباب، بس نسوي هاي شي. هاي شباب صعدت الجوزه اجى الماي، اجى بربك والله قوي ولا لا؟ قوي. والله شباب اجى الماي، والله قوي والله قوي. شوفوا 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 شوف، ما صار لي ثواني شباب، شوف الماي وين وصل، ما صار لي ثواني. شوفوا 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 شباب، واليوم شمسية عندي سحب راسي. شباب كله دور زروق. شلون زروق عمو؟ شلون؟ اها ترى طفر مجودي، اذا مجودي صعد طفر شنو تريد اعطيك اياه؟ يلا خلينا نشوف. علاوي يتحدى مجودي، يقول اذا انترس الحوض ما يقدر يطفر مجودي يخاف. خلينا نشوف شباب، كتبونا بالتعليقات ايش تتوقعون اذا انترس الحوض مجودي يطفر لو يخاف؟ حتى لو هو مخاف وطفر وطب جوا الماي هاي يختنق يطلع لفوق يبكي. لا لا هذا حكي قوي، هذا الحكي قوي. انا عمارة عمارة خليك اخاف من التسريق، اخاف من هاي. لكنك تذكرت 90 متر بني 100 طابق ما سويت وسويت حركة الجرس. لا تسكينة الحيوانات، تسكينة الحيوانات المكافحة. يقول لا تسكن الحيوانات مفترسة. وصل الماي شباب، وين وصل؟ هاي المرة شباب راح ينترس بساعة لان الماي قوي، هنا الماي قوي لان الماطورات شباب وترتيبات وحركات. شوفوا شوفوا شباب الماي وين وصل وشلون قوي شباب. شباب على ما ينترس الحوض خلينا نروح نشوف النحل صار بيه عسل لو لا. المنطقة خطرة يعني شباب، ما يتلاعب وياهم. شوفوا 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 شباب، شوفوا شوفوا شباب، شوف والله العظيم اذا قرصتنا واحدة بربكم بس شوية نتفاهم، بس نتفاهم. والله شباب اذا قرص جيت اقول لكم وين العضلات؟ شباب شوف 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 شباب. بس انا خاف، بس خوش قرصة. انت حتى ملابس ماكو قبل لا الجلد. شباب هنا ماكو شقه، هنا ماكو شقه، يعني اذا قرصتك واحدة كلهن يلتمن عليك واللي يصير. شوفوا شباب، شوفوا شوفوا العسل، شوف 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 الترتيب شباب. شلون اشوف شباب هسه بيهن عسل لو لا؟ ما اقدر اتقرب لهن والله، ما ينشاقن شباب، ما ينمزح وياهن شباب. براحتك خو ما سويت زحمة او شيء. يلا يلا مع السلامة. اقوى جبلت الشاشي. يلا بقى ما اريد. شنو اللباس اللي لابسه؟ شو اليوم شنو اللباس اللي لابسه؟ شنو اللباس؟ شو؟ شنو هو؟ ما لابس. لا والله. والله. شباب ما لابس لباس. ما عم اشوف الماء وين وصل. شوفوا شباب الماي وين وصل بعد نص ساعة تقريبا. شوفوا الماي وين وصل شباب، شوف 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 الزم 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 خلينا نشوفه، شوفوا وين وصل شباب، شوفوا شوفوا ايده وين طبت. شوفوا شباب اخيرا عرفت هذا شنو شغله، هذا فلتر تنظيف مال ماي، ينظف الفلتر، ينظف الحوض شباب، ينظف الحوض من الوسخ. شوف هذا الوسخ شي ما يبغى، شوف هذا مثل هذا الوسخ ينظفه. شباب مجود جاع وتعب، فراح نرجع للبيت ناخذ لنا ساعة نتغدى بيها ونرتاح ونرجع حتى نلقى الحوض متروس وقبل نسبح. هسه لازم اروح لان صار ظهر والشمس كلش حارة والولد مو زين عليهم وجاعوا وعطشوا، فراح اروح اخذ لي ساعة تقريبا وارجع حتى القى الحوض متروس والامور تمام شباب، حتى قبل ازروقي من البيت ازروقي. فشباب راح اخذ لي ساعة وارجع. شوف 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 بربكم، شوف مجد وين، شوفوا شباب مجود وين نايم. شوف شوف ولقوهم عمو شباب نعس خطيه وحاره شباب حاره، فراح اخذهم للبيت لمن شوي يصير الجو زين وارجع حتى قبل يرجعون يسبحون، لان شباب هم ما يصير حارة كلش ويسبحون يتمرضون، يصير تيفو بيهم. يلا يا اخوان راجع لكم بعد ساعة. يلا شباب هسه تغدينا وكملنا وجبنا جود ويانا وراح نرجع للمسبح. شو نسوي؟ نسبح. شباب هسه مر تقريبا اكثر من ساعة، فاكيد هسه الحوض متروس بس لا يعني غارق. فايض. فايض بس لا فايض شباب. نروح وينك نشوفه. مسبح هناك؟ قاعدوا سريع، ايش فيك بطيء؟ اسوي في الكاميرا. ها عوف الكاميرا عوف الكاميرا. شباب مجود متحمس وجبت لكم استاذ جود. سلم على المتابعين، سلم استاذ، مفهم هذا. سلم سلم. خليني وقاف. يا ابوي. شوف شوف والله العظيم قبضة الأسد شباب. شوف اظافره بس، شوف والله اظافره. شوف الأظافر، شوف قبضة الأسد. واخيرا وصلنا شباب، وصلنا شباب. يلا روح افتح الباب افتح الباب افتح الباب. ركضوا قدامه، ركضوا قدام للمسبح يردون يشوفونه ما يلحقون بعد. ولك اصبر ولك اصبر لا ها عمو صدق؟ والله شباب اتحمس. شوف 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 لا اللباس كل شيء ولا اللباس الخارق. لا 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 عمو اصبر اتهدى اصبر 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 لا هاي شباب شباب ما راح يتفالمون احمد ومجود وما راح يتفالمون، انا اعرف بالسالفة شباب. يلا اوقف من الساعة علاو وتحداك منك وتطفر، اتحداك يلا. لا لا اطفر انت. لا انت تعال منا. حطب. شوف هاي الطفرة. اوه درسنا ماي شباب. تعال جود لهنا، تعال جود، تعال جود. شيت استاذي شيت كفو. يلا سووا مثله مثله مجودي. شو اتفقنا مجودي؟ لا تطفر لا تطفر احمد اطفر، خلصنا. يلا خايف شباب، خايف جود. يلا عمو يلا اجا مجودي يلا كفو كفو يقدر يصعد شباب. وخر عنه وخر عنه. يلا دور مجودي. يلا 1 2 تقدر. شوف مجودي عضلة. 1 2 3. ايه. تعال اطفر. شو اتفقت؟ اوقف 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 ارجع ولك ارجع. كان خوش طافر برج خليفة وطافر 900 عمارة من هنا لهنا شباب ما طفر. الله لوتي شباب. اوه كفو كفو. وين جود؟ جود شباب، شوف جود ينظف، جود شباب ينظف بالتراب. محمد ها؟ محمد احمد احسن عوفني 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 ظهرت. ها عمو متونس؟ متونس؟ والله شباب شوفوا شوفوا. اوه هي هاي هي هاي هي هاي. يلا غط. احمد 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 بارك لحالي. يلا مبروك. يلا غط عمو. عندي ايش كم طفل؟ 1 2 3 4 5 6 7. والله ما تونس قل ليش؟ ايه؟ من ورا احمد. احمد لا تضوجه. سوي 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 راح اقول. يلا 1 2 3 4 5 6. والله غط كفو. شلون شو تسوي بعدين؟ طب لوتي. الله كفو. انت ومجودي. يلا 1 2 3. والما يريد يطلع طب براسك. 4 5 6. شوف، عبرك. عيدها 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 عيدها. 1 2 3. 1 2 3. اقعد يا أبو. صدرك صدرك. أحسن الراس تحت الأرض. بعد احسن اسبح حديد. باردة يقول شباب، باردة. ترسنا ماي الخبل. يلا عمو يلا. انت ناس دم. ايش فيك عمو؟ طير هاي عم تطير بلا بتومة. شو اسمه؟ بلا. بلابس. جودي، احمد مو صار ساعة يضوج بيك؟ تعال ليه. لا تسكينة العبرة. يقول لا تسكن العبرات. والله انظف من عندك. يا طعم عمو. طعم البيبسي. يعني بس انت ما تحبني، انت من هدومك. انت من هدومك. أشمرها بالباص ساعة تزوجني. لا ما أشمرها، رخيص المسبح لأن هاي عندنا الطاقة خايسة. تعال خلينا نعطيك تفاح عمو. شوف شوف شباب، شوفوا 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 الجمال، شوفوا شوفوا. عرموط مو تفاح بس طيب يصير شباب. هذا العرموط الصغير يصير كلش طيب شباب. والله طيب. واحدة واحدة. ولهنا وصلنا. هنا المقطع. هذا المقطع ايش قد يوصل عمو؟ مليون like. وبعد بلاش تكره. اللوتي قاعد يجيبك واحد تحت حط. يلا تشلك، خلينا نروح نولي. نروح قتلنا البرد. حط حط. bye bye bye. والله شباب اتمنى تونستوا بالمقطع. مع السلامة.